وما تعرفش وقتاش تدور عليك. القلوب قساحت والناس ما لقاتش عليها وين. مزية كاين ناس الخير اللي يحسوا بالزوالي والغير. انا نريح برك. إيه معليش روح. إيه ما مش راح نعاون صح، ما مش راح نعاون صح. تخيضكش كي تشوفها كيما هكا، ما تخيضكش. وهنا نعرفوا أنه الدنيا ما زالها بخير. سراق انت انت السيد يا اخو. انا شوف دير فنش خويا العزيز. قلوب رحيمة تحس بالغير. روح صرف بعيد، سيد ما يشوفش. يا اخو انا ماشي حقار. زعما كنت في أباك شوف، روح، انا روح. اللي قلت لك، انا اللي قلت لك. يا اخو روح. أحاسيس، برنامج التجربة الاجتماعية، يأتيكم قريبا عبر قناة الوطنية تي في. انتظرونا.